pense que c'est enregistré. الوغ متشرفين بالمعرفة. الاسم ديالي هو علاء الدين مليتي. ربما تقدروا تكونوا شفتوها في لاشين يوتيوب لاشين اللي هو اليوتيوب ديال ايزي كونطاب. المهم علاء الدين مليتي، انا ديجا خدمت كونطابل الوغ بوغ 5 ans. Après, مارست المهنة ديال التعليم pendant une 5 ans، يعني نوض 5 ans. واللي بغيت نقول لكم حاجة هو أن حاولوا تقراو، ولكن à condition أنكم تكونوا encadré بلو كادر بيداغوجيك اللي هو الإطار المرجعي ديالكم. يعني بزاف الناس كيديروا لي كورت سوتيان أو لا، ما كنهضرش على الأساس ديال الأساس دا مطالبين أنهم يتبعوا الإطار المرجعي، ولكن بزاف الناس كيديروا لي كورت سوتيان أولا كتمشي كتقلب على اليوتيوب ولكن ما كيكونش اديكوال لو كادر بيداغوجيك، يعني اللي مناسب للاطار المرجعي. فهنا كيوقع التلميذ كيقول لك هذه ما عمري ما شفتها نهار الامتحان، هذه ما عمري ما شفتها نهار الامتحان. فهنا كيكون مشكل ديال يعني التلميذ كيخسر بزاف النقاط، وكون على يقين بان بزاف ديال الحوايج ما غتشوفهمش ماشي غير حاجه واحده. يعني اول حاجه نطلب منكم واحد الحاجه، اننا نديزاكتيفيو لي ميكرو سي vous plaît. وباش من اما لا كان شي ريبونس ولا هادي، الا كان شي واحد بغى يتدخل ولا شي حاجه مرحبا، ما كاين حتى مشكل. الوغ سي vous plaît. هبه قالت لك جيكوت غيان. واش غير هبه بوحدها ولا كلشي؟ لا انا كنسمع عادي. كتسمع؟ هبه يقدر يكون فانا عندك كنسمع. بون. حسنا هي اللي ما كتسمع والو. وحده كاتبه هي با، يعني هبه هذا ما عرفتش. بما انك انتي كتسمعي، يعني انا عندي الصوت مزيان، يعني ما كاينش غيكون عندهم مشكل في يقدر يكون عندك مشكل بالنسبه للبيسي في كارت الصون جو بونس. Alors voilà, أنا بالنسبة لي يعني عندي le micro. Alors si une application utilise votre micro, alors vous verrez cette icône. Alors أنا عندي l'icône هنايا، يعني déjà le micro ديالي c'est déjà activé. Autoriser les applications à accéder à votre microphone, alors c'est autorisé. ما عرفتش شنو نقول لكم. كتسمعوني دابا؟ شكون اللي كان كيسمعني قبيله؟ انا كنسمعك. انا كنسمع. الوغ شكون انا؟ كاين انا هو جيهان. جيهان صافي، لا سول يمكن ونور ايمان. نوريمان. بالنسبه هبه عندها مشكل في عندها مشكل عندها مشكل في الكارت صون ولا شي حاجه. سي با، ما عرفتش شنو عندها. De toute façon on va continuer. صافي غير لي دو اللي كيسمعوني من غير جيهان ونوريمان. الوغ لي زوطخ شكون اللي كاين؟ كاينه خوله، حسنه، نورا، اكرام.
من غير هبه اللي ما كتسمعنيش. كيسمعوني لي زوطخ مزيان؟ الوغ اون تو لي كا غادي تكون لا سيونس ما كنسمع حتى شي واحد، ما عرفتش علاش. لي سون فونكسيون بيان. الوغ نورا قالت لك وي لي سون فونكسيون بيان. بون لي زوطخ توت فاصون غتكون لا سيونس سي انregistré ديجا درتها انregistré. بون نكمل. ما بغيتش باش ما نتعطلوش بزاف وندخلوا في الكور نيشان. الوغ علاش؟ حيت عندنا بزاف ديال كنظن انكم الاغلبيه فيكم يمكن سالا لو ستوك جوست il y a des examens ولا à faire ou bien des devoirs. Mais par contre في هذا الوقت هذا خصكم تكونوا ديجا دخلتوا لي زامورتيسمون. يعني بما انكم بديتوا في لو موا ديال اكتوبر. الوغ يعني اكتوبر توت لوكتوبر لو موا دوكتوبر يعني كله فيه le stock. ولكن après un mois alors vous commencez les amortissements. مي هنا كنظن ما عرفتش واش باقي نتوما في الستوك ولا لي زامورتيسمون على قبال هادشي اللي على قبال الوباء ديال كورونا وهذا ما عرفتش شنو كاين. بون توت فاصون انا لوبجيكتيف ديال باش ندير انني شاك سيونس حيت قلت كلشي غادي نجيب ليكسبليكي في شاك سيونس. لوبجيكتيف ديالي هو انني فاش كنت ديجا كنقري بوندون 5 ans كنت درت واحد 3 ديال الكتوبه ديالي اللي هما في البروغرام ديال الباكالوريا سورتو الباكالوريا. الوغ وكان اللي كنت بغيت انني ندير هو ان شين يوتيوب. مي لا شين يوتيوب انه ما يكونش فيها صراحه انا ما يكونش فيها مسيو ميم لي زوتر. ما عرفتش هي شنو عنده وقالت لي ميم لي زوتر. ما عرفتش لي زوتر واش pour les autres ils m'entendent très bien. Peut-être vous avez un problème. Attends ordi. Alors هنايا oui le son fonctionne bien monsieur même les autres. alors ما فهمتش شنو غتقولوا واش لي زوتر. الوغ ما عرفتش واش عندكم ليان بهيبه ولا لا. شكون اللي كيعرفها ولا حتى واحد لا؟ يقدر يكون عندها مشكل ولا ما عرفتش. ماشي هادوك اللي عندهم بروبليم غادي نحاول ندير ابل في واتساب وندخلهم ويسمعوا من عندي حيت كنخدم بدو تليفون. داكوغ. الوغ ما عنديش لو نيميرو ديال هبه. اذا كنتي كتسمعيني صيفط ميساج في الجروب باش ندخل نماتك وندخلك في لابيل. deux autres filles qui n'entendent pas. Ah d'accord. Alors نصيفط ليها. السلام عليكم. كاع اللي كيسمعني عافاك. صيفطوا لنا سوا صيفط لي ميساج اللي ما كيسمعش بون ندخلو يدير معنا الاخت جيهان هي اللي غتدخلو دير يعني دير ابل اوديو. الوغ من تما ياك سي صا جيهان دير ابل اوديو وغيوليو كونتاكت يعني كيسمعوا الصوت وكيشوفوا كيشوفوا ليكرون من البيسي ولا التليفون ديالهم. وي سي سا وي سي سا. سي با غراف. الوغ كما قلت بعدا غتكون ديجا انغيستري. الوغ نكمل. ما عقلتش فين كنت. قلت لوبجيكتيف هو انني ندير اليوتيوب هو ان كنت شحال هادي درت الكتوبه ديالي من بعد غادي نصيفطهم لكم ان شاء الله. ما غنصيفطهمش لكم كاملين. ما غنصيفط لكم لي باج اللي خدمنا ولي باج اللي غنخدموا من بعد يعني باش ماشي تاخذ الكتاب كامل وفي الاخر غير بحال كنقول ما غيبقاش عندك ما تعرفش راسك فين. الوغ غنعطيك داكشي دوسمون باج باغ باج ولا دو باج ولا 5 باج. الوغ داكشي اللي خدمنا وغنعطيكم دي زيكزارسيس افير عاوتاني ابري.
غنحاولوا اننا نديروا شاك سيونس يعني في شاك سيمين و اون سيونس بار سيمين. وثاني حاجه اللي هي اخر حاجه درت لاشين يوتيوب باش او مينيموم حيت بعدت من التعليم بحكم انني خرجت من المغرب جيت لكندا. ولا كان من بعد الا كان شي واحد يعني باغي يقرا ولا شي حاجه افيك لو غون بليزير يعني نعرف ليه لي زانفورماسيون تنهضروا في هذا الموضوع من بعد ان شاء الله ديال القرايه بالضبط. ودرت لاشين يوتيوب باش نخزن فيها توت لي زانفورماسيون اللي حنا اللي يعني بغيت هاد لي زانفورماسيون ما يمشيوش يعني بحال قلتي غراتوي. alors كان توت ان ايفور اللي هو ان غروند ايفور درتو وبغيت يعني نبارطاجيه مع الناس يبقى افي اللي بغى يشوفوا من بعد ولا هذا علاش حتى يبدلوا لو بروغرام. alors le programme normalement c'était fait le كنظن en 2008. Après 2008 ils ont pas changé يعني le programme. C'est pas changé beaucoup le programme. alors كان un petit changement في les amortissements دابا نشوفوهم en 2015 je pense. وملي كان لو بتي شونجمون en 2015 سي سا يعني كانوا كاع الاغلبيه ديال الاس اس دا ماشي الاس اس دا يعني اللي كنهضر على خصوصا لي كور سوتيان او لي يوتيوبر كانوا كيخدموا يعني بالميثود القديم واللي جا لامورتيسمون في ميثود جديده. هنا الاغلبيه ديال التلاميذ في 2015 يمكن 2016 اونتر بارونتيز ما جابوش مزيان. علاش؟ لان كانت اون موديفيكاسيون في كيلكو شابيتر في لي زامورتيسمون. مي ان شاء الله نحاولوا نشوفوا كلشي. moi je vous entends très bien, merci. Alors on va commencer. Je pense que c'est suffisant. Alors le programme عندنا هو هذا normalement كاين les travaux de fin d'exercice غنشوفوا فيهم 4 chapitres اللي هو régularisation des stocks, les amortissements plus les provisions, régularisation des comptes de charges et produits. alors في هادو 4 ديال البارتي 1 كاينه la partie 2 اللي هي présentation de synthèse. alors هنا كيفاش كنتعاملوا مع لو بيلون ديالنا لو سي بي سي. هنا ليطا دو جيستيون غتكون مع l'analyse comptable اللي هي l'analyse bilan et l'analyse d'exploitation. مي لو بيلون سي بي سي هذا ما كاينش ان هاد لا بارتي 2 بوحدها. لا هاد لا بارتي 2 كتخدم مع شاك شابيتر هنا في لا بارتي 1. يعني باغ اكزومبل مثلا ملي كنهضروا على لو ستوك فلو بروف كيخدم معاك لو ستوك يعني tu dois lire le stock à partir يعني la balance. tu dois lire le stock à partir un bilan. tu dois lire les stocks à partir un compte schématique. وهادشي كامل tu dois lire, écrire, corriger, remplir. alors اي حاجه نقدر نعطيك كونت شيماتيك خاوي نقول لك عمرو ليا. نقدر نقول لك بريزونتي ان كونت شيماتيك اللي هو اكس واي. نقدر نقول لك يعني remplir la balance après inventaire. نقدر نقول لك présenter une balance avant inventaire. نقدر نقول لك مثلا اعطيني لو موفمون ديال ان سيغتان كونت او لي دو كونت. يعني هنا التلميذ فهو مطالب انه يدير اي حاجه كيعرفها. ما تسناش منهم يعطيوك بحال قلتي ان كونت شيماتيك ويقول لك بون عمر لي لو كونت شيماتيك ولا يعطيوك لا بالانس ويقول لك رومبليغ لا بالانس. لا تقدر تسنى منهم انه يقول لك بريزونتي لا بالانس ابري انفونتير دان كونت. مثلا ابري انفونتير نقدروا حنا نهضروا على لابري انفونتير 2020 ويقولوا لك اون بليس دو كونت مثلا ستوك 300 ولا 3111. يعني هنا ولا يقول لك بريزونتي لو بيلون ويقول لك عطينا غير اون بارتي ديال لو كونت مثلا اللي هو واحد البيلون كيبان باغ بوست. الوغ اللي يقول لك عطينا باغ بوست اللي هو 311. انا غير قلت دي زيكزامبل. يعني هنا فالتلميذ مطالب انه يدير اي حاجه من هاد الشيء اللي من القرايه ديالو. يعني ماشي كتسنى منه هو يعطيك. انت تقدر تجبد لي زانفورماسيون وتخدم بهم وانت تبريزونتي لي زوتر انفورماسيون. او بيان تقدر ترجع للور باش تبريزونتي مثلا يعطيك هو لو بيلون يعطيك لو بيلون ابري انفونتير. يعطيك بيلون ابري انفونتير ما يقولش لك بريزونتي لو بيلون افون انفونتير. لا يقول لك بريزونتي لا بالانس افون انفونتير. يعني انت خصك دير لو شونجمون اونتر ان بيلون اي لا بالانس. فانا غادي نبداو حنا ترونكيل. ما غاديش نبداو شويه بشويه. ما غاديش نزرب اللي كتعرفوها مزيان اللي ما كتعرفوهاش. مي غادي نحاول نحكر على بزاف ديال لي ديتاي اللي غنشوفوهم في لو ستوك. افون سا بغيت بو كومونسي بغيت نقول لكم شكون اللي بدا لي زامورتيسمون يعني سالا لو ستوك وبدا لي زامورتيسمون منكم نتوما. من بعد حنا هي بحال قرينا وقيلا شي جوج ديال الحصص في لا كونطابيليتي الوغ مازال ما كملناش. دو سيونس داكور. جيهان فين كتسكني انت؟ خنيفره. خنيفره داكور.
الوغ حنا درنا لي زامورتيسمون. شكون حنا؟ حنا خب انا درتو لي زامورتيسمون لي ستوك، بديتو بلي ستوك. بدينا. هو ساليتو لي ستوك، درتو ان اكزامان في لي ستوك؟ لا مازال ما درناش ليكزام، واخا ما فاهمه والو. المهم درنا. ماشي مشكل ماشي مشكل. بون حتى حنايا باردون شكون حنا؟ شحال درنا نوريمان. انا نور ايمان وي. يلاه بدينا انا مارشيسمون هاد السيمانه. ودرتو اكزامان في لو ستوك؟ نو با انكور مازال. الوغ سي بون. مزيان، ملي باقي ما درتوش ان اكزامان نحاولوا نبداو فاهمين بعدا شويه لو ستوك ولا والو، يعني هذا هو اللي كاين. وي مزيان مزيان. بون ماشي مشكل، اللي فاهم ما فاهمش. هبه نديرها. ما عرفتش هبه شنو واقع عليها في السي ديالها، مي اون تو لي كا غنصيفط ليها ميساج. الوغ هبه je vais enregistrer. سي بون. معرفتش هي شنو بغات، ولكن بون نبداو. الوغ نجبدو اون باج بلانش ونبداو خدامين فيها ترانكيل. انا كاين اللي منكم قال بزاف انا ما كنعرفش نتعامل ما كنعرفش نتعامل باليوتيوب بالزوم، مي حتى انا استعملته قليل ماشي بزاف. بون غنبداو د لاباج. واش كلشي كتبان لي اون باج بلانش؟ وي مسيو. واه داكور مزيان. الوغ هنا بون. الوغ اول حاجه غنبداو بلو بيلون ديالنا. داكور سي بيان هبه سي بون مزيان. الوغ غنبداو نعرفوا بعدا شنو هو البيلون ديالنا، حيت شحال الواحد ما عارف شنو هو البيلون. مي انا غنحاول ندير شويه ديال الريفيزيون ديال السيزيام اني حيت مهمه، و او ميم طون غير داكشي اللي غنحتاجو، ماشي غندير الريفيزيون كلها حيت ما يكفينيش الوقت. داكشي اللي غنحتاجو من السيزيام اني اون بليس غنخدموا به، اللي غنخدموا فيه في البكالوريا. ماشي كلشي غنحتاجو السيزيام اني غنخدموا به البكالوريا، مي غير اللي غنحتاجو حنايا. الوغ هنا نخدم. الوغ عندنا ان بيلون هنايا. سي بون سي بون. الوغ هنا عندنا ان بيلون ديالنا، هو هذا لو بيلون. الوغ هنا عندنا لي زيليمون. وي هنا عندنا لي زيليمون اكتيف، وهنا عندنا لي زيليمون باسيف. فهنا شحال من واحد ما عرفش انا واش عارفها ما عرفاش، المهم انا توت فاصون نقولها كلها. الوغ شحال من واحد كيقول شنو هو لاكتيف وشنو هو الباسيف. الوغ لو باسيف سي لوي كي فينونس لاكتيف. Le passif, c'est lui qui finance l'actif. Alors, il finance. Mais quand on finance, يعني هنا les éléments du passif, ce sont des moyens de financement. Les éléments de l'actif, ce sont des biens de l'entreprise. Mais اللي كنقول les biens ماشي الناس المزيانين، mais les biens هما الممتلكات ديال l'entreprise. فأنا par exemple ملي كنقول غنعطي par exemple bâtiment. نعطي 2 par exemple matériel de transport. غنعطي 3 par exemple c'est le stock. غنعطي 4 par exemple c'est le fournisseur. نحاولوا نديروا هاد الربعه. الوغ كنقول انا 1 سي باتيمون واش من الممتلكات ديالي ولا شي حاجه اللي كتمولني. الوغ كنقول من الممتلكات ديالي، ف 1 كتكون باتيمون غتكون في الاكتيف. الوغ 2 ماتيريال دو ترونسبور، فمن الممتلكات ديالي ولا شي حاجه غتمولني غتقول لي لا راه من الممتلكات ديالك، يعني سي سون دي بيان دو لونتربريز. 3 سي لو ستوك. لو ستوك
بحال كما كنقولوا مثلا حنا عندنا في الدار عندنا الثلاجه ديالنا، يعني الثلاجه ديالنا فهي parmi لو ستوك اللي كاين، يعني فهما من الممتلكات ديالنا. باغ كونطخ ملي كنجي كنقول راه لو فورنيسور كيقدر يمولني، سواء يقدر يمولني بالسلعه، سواء يقدر يعطيني يعني ان كريدي اللي هو يمولني به، فهو كنقولوا سي ان ايليمون باسيف. انا عطيت هاد كيلكو زيكزامبل غير باش نعرفوا شنو هو الفرق ما بين الباسيف والاكتيف. الوغ خصنا نعرفوا بان هذا سي ان بيلان. لو بيلان باش كنكونوا عارفين شنو هو لو بيلان، لو بيلان فهو كيبان باغ بوست. كاين الناس اللي ما كتعرفش شنو هو الفرق ما بين بوست وما بين لو كونت، فكنظن هنايا غادي نمشي غادي نمشي لهنايا وغادي نمشي بون لو بلان كونطابل. بلان كونطابل هنا فاش كيكون عندنا يعني غير رقم واحد كنقولوا لا كلاس اولا كنقولوا لا ماس، بارفوا كاينين دي بروف كيقولوا لا ماس. ملي كيكونوا جوج شنو كنقول لهم سون دي روبريك. 3 كنقولوا سي لو بوست اي 4 كنقولوا سي لو كونت. مثلا هنا كنقول لك شنو هو لو كونت ديال 1111. غتقول لي هنايا غتقول لي هنا سي الكابيتال سوسيال. On dit que le poste du capital social, c'est 111. C'est le capital social ou personnel. Le rubrique, alors c'est les capitaux propres. Il y a une classe. La classe, on dit que c'est les comptes de financement permanent. Par exemple, on dit que le compte de 1311, les subventions d'investissement reçues. Le poste, c'est 131, alors les subventions d'investissement. Le 13, c'est les capitaux propre assimilé, c'est le rubrique 13. Mais une classe, c'est la classe 1. كنرجع عاوتاني la classe 1 اللي هي des comptes de financement permanent. Maintenant, شفنا la différence entre le poste. Fait le bilan, toujours qui vient par poste. Fait le bilan, toujours qui vient par poste. يعني qui vient فيه 3 chiffres. Alors qui vient هنا كما كنقولوا 3 chiffres. وهذه مهمه ديال 3 شيفر. كاين اللي غيقول لي علاش كتقول لنا هادشي، غنقول لك علاش كنقول لك مهمه ديال 3 شيفر. لان هنا في 3 شيفر كيف ما يمكن لا كيسيون اللي جاتني في كنظن يمكن عند الاخت جيهان جاتني اون كيسيون ديال كومون كالكولي لي كومون كالكولي سي با لي فارياسيون مي لي 611. قتاش كنحتاجوا مثلا achat revendu de marchandises وقتاش كنحتاجوا achat revendu de matière et achat consommé de matière et fourniture. alors هنا باش كنعرفوهم باش بلي بوست ديالنا لي 3 شيفر فوالا. بلي بوست. alors كنظن ان هنا سي كلير. لا وي نقدر نمسح هذيك اللي كان يدير وي سكرين ديال لاباج او شي حاجه. وي هنا سي كلير. هنا دوزيامون غنشوفوا لو ستوك ديالنا. فانا نمشيو لان بيتي كور. انا اللي ندير لو بارطاج. الوغ لو بيتي كور ديالنا هنايا تم بعد كما قلت لكم وصيفط لكم هذا لي ليسون ديالنا. هنا لو بيتي كور ديال الريغولاريزاسيون. ما غاديش نمشي انا تو سكي تيوريك مي غنديروا لا براتيك بلوس. هنا بغينا غير نعرفوا ما نشوفش الديفينيسيون. الوغ لو ستوك كيف ما قلنا تو سكي انفونتير، فمهم بان لا سوسيتي كدير لانفونتير او مينيموم chaque fois par année. كاينين دي سوسيتي كيديروا لانفونتير 2 fois par année ولا 3 fois ولا حتى 4 fois. مي يعني 4 fois شنو هو؟ يعني كنقول لك شاك 3 mois كدير لانفونتير. شنو هو لانفونتير؟ باش تعرف شنو هو لانفونتير، هو ان كنحسب شحال عندي شحال كان عندي ديال لو ستوك وشحال ولا عندي ديال لو ستوك. غتقول لي علاش هاد لانفونتير؟ مزيان تفهم علاش هاد لانفونتير. فانا اون جينيرال كيكون عندنا مثلا كيما نقولوا لو بيلون ديالنا. لو بيلون ديالنا اكتيف باسيف. الوغ اكتيف باسيف. فالاكتيف ديالنا هنا فين كيكون عندنا لو ستوك. ها هو لو ستوك. فهذا غنسميه ان ستوك انيسيال. لو ستوك انيسيال بلوتو هذا سي ان بيلون انيسيال. الوغ هذا سي ان بيلون انيسيال. الوغ هذا سي ان بيلون انيسيال. بون مزيان ان بيلون انيسيال. فهنا ما بين لو بيلون انيسيال قتاش كيكون عندنا في كيل دات؟ لو 1 يعني في ان سي لاني. مثلا بحال حنا غنختاروا لاني 2020. الوغ جوسكا
اللي غيولي عندنا alors jusqu'à اللي غيولي عندنا un bilan l'actif passif alors jusqu'à اللي غيولي عندنا un bilan final هاد le bilan final alors غنسميه انا اسمحوا لي ما تكتبش مزيان alors هاد le bilan final اللي هنا عطينا un stock final فentre un stock initial et le stock final فهنا شنو كيكونوا عندي باش تعرف اشنو كيكون عندي كيكونوا عندي les achats et les ventes contre les achats شنو كيكونوا les ventes et ils sont